هندرسه دلوقتي basic program construction. الهيكل أو البناء الرئيسي للبرنامج في C++. Let us look at a very simple C++ program. This program is called first, so its source file is first.cpp. It simply printed on the screen. Here it. ده معناه ان احنا هنعمل برنامج دلوقتي بسيط في ال C++. تمام. البرنامج ده هنقول له عليه هنطلق عليه هنديله اسم name first. تمام. طبعا السورس فايل بتاعنا هيبقى الامتداد بتاعه .cpp. تمام. وهنكتب جمل بسيطة على الشاشة، وهو يعني البرنامج هيبقى الغرض منه كتابة جملة بسيطة على الشاشة. البرنامج اللي احنا هنكتبه #include exotrim using namespace std integer mean وبعدين curly brackets cout every h had language of its own and \n return 0. هنيجي بقى نعرف عندنا شوية تعريفات بالنسبة للبرنامج اللي موجود قدامنا ده. أول تعريف عندنا اللي هو الفانكشن. Functions are one of the fundamental building blocks of C++. function دهية تعتبر البناء الرئيسي أو البلوك الرئيسي بالنسبة لبناء C++. The first program consists almost entirely of single function called main. البرنامج اللي احنا عملناه اللي هو الفيرست بروجرام بيتكون من function احنا اللي سميناها المين. تمام. The only parts of this program that are not part of the functions are the first two lines, the first that start with #include and second execute. هنلاحظوا ان عندنا الجزئين اللي ما يعتبروش جزء من الفانكشن بتاعتي اللي هو اول سطرين اللي هو #include exotrim و using namespace std. يبقى عرفنا الفانكشن بتاعتنا اللي هي المين. تمام. فانكشن اللي هي طيب فانكشن بقى نيم. function name اللي هي the parentheses following the word name are the distinguishing features of the function. البارنتيز اللي هي القوسين اللي موجودين دول. تمام كده اهوت اللي هما بيتبعوا كلمة المين أو ورا كلمة المين. دول اللي هما بيشيروا إلى الشكل بتاع يبقى بيوصف بيها the parentheses following the word main are the distinguishing features of the functions. يعني معناها ان الاقواس اللي بتالي الكلمة الرئيسية اللي هي بتاعت مين دهيت. تمام. دي تعتبر السمة المميزة بالنسبة للدالة. Without the parentheses, the compiler would think that the mean refers من غير الأقواس بيعتقد إن المترجم إن المين function ديت refers to a variable بتشير إلى متغير or to some other program element أو بعض عناصر أخرى في البرنامج. بعد كده بنلاحظ إن في
two clearly brackets تمام اللي هي ال brackets and function body. ال bracket and function body, the body of function is surrounded by brackets, sometimes called curly brackets. اللي بنلاحظه ان ال body of the function اللي هو الجزء دوت تمام بيبقى بدايته فيه أقواس تمام كده اهوت فبيحاط عندنا الجسم بتاع الفانكشن دوت بقوسين او بيبقى محصور ما بين قوسين اللي احنا احيانا بنطلق عليهم الاقواس المجعدة اللي هي curly bracket. These brackets play the same role as begin and end keywords in some other languages. الأقواس دهيت هي بتعمل نفس الدور أو بتلعب نفس الدور اللي بتعمله كلمات begin and في بعض اللغات الأخرى. The surrounding or delimited a block diagram, a block of program statements. يعني هي بتحيط أو بتحدد كتلة من عبارات البرنامج، بتحدد كتلة أو عبارات من برنامج. Every function must use their pair of braces around the function body. يجب أن تستخدم كل وظيفة البيرز اللي مجموعة اللي هو زوج من الأقواس حول الجسم الوظيفي اللي موجود عندنا. In this example في المثال بقى بتاعنا دوت تمام there are only two statements in the function body. عندنا في بس هي جملتين في function body. The line starting with cout اللي هو السطر اللي بيبتدي بكلمة cout تمام and the line starting with return السطر اللي بيبتدي بكلمة return تمام. However, the function body can consist of many statements ومع ذلك يمكن أن يتكون الجسم الوظيفي من العديد من العبارات مش شرط أنهم يكونوا عبارتين فقط. Always start with mean. function mean بتاعتنا دهيت دايما بنبتدي بيها اللي هي الفانكشن بتاعتنا اللي هي mean تمام. Always start with mean. When you run a C++ program, the first statement execute will be at the beginning of the function called the mean. عند تشغيل برنامج أو لما بتشغل برنامج C++ هتكون العبارة الأولى اللي بيتم تنفيذها في بداية الدالة بنسميها المين. The program may consist of many functions. قد يتكون البرنامج من العديد من الفانكشنز أو من الدوائر عديد من الدوائر. زي ما احنا قلنا البروجرام ممكن ان هو يحتوي على العديد من الدوال أو عديد من الوظائف classes والفئات and other program elements وعناصر البرنامج الأخرى. But on the startup control always goes to the main.
لكن عند بداية تشغيل البرنامج ينتقل عنصر التحكم دايما إلى دالة المين. If there is no function called mean in your program، إذا ما كانش بقى عندنا المين دهيت، أو إذا لم تكن هناك وظيفة تسمى المين في البرنامج، تمام، an error will be reported when you run the program. هيبقى في error هيحصل، تمام، هيتم الإبلاغ عن خطأ عند تشغيل البرنامج. In most C++ programs، في معظم برامج C++، as we will see later، زي ما هنشوف بعد كده اهوت، في معظم برامج C++، زي ما هنشوف بعد كده، the main called member function in various objects، اللي يستدعي المين، تمام كده، وظائف الأعضاء، تمام، من كائنات مختلفة to carry out the program's real work، علشان يبتدي ينفذ العمل الحقيقي بالنسبة للبرنامج. The main function may also contain calls to other standalone functions. قد تحتوي برضو وظيفة المين الرئيسية على استدعاء لوظائف أخرى قائمة بذاتها أو موجودة بنفسها. يبقى هنا عرفنا إن احنا لابد إن احنا نبتدي بمين. program statements، بيانات أو جمل البرنامج. The program statement is fundamental unit of C++ program. بيانات البرنامج هو الوحدة الأساسية لبرمجة C++. There are two statements in the first program. عندنا في 2 statements في البروجرام بتاعي. The line اللي هو see out every H had a language of its own، تمام، دي جملة، and the return statements اللي هي return 0. The first statements، أول جملة اللي هي دهية، tells the computer to display the quoted phrases. العبارة بقى الأولى اللي هي the first statement tells the computer to display the quoted phrases. العبارة الأولى بتطلب من الكمبيوتر عرض العبارة المقتبسة اللي هي موجودة قدامنا. Most statements tell the computer to do something. معظم الجمل بتخبر الكمبيوتر ان هو يعمل شيء ما، او بتخبر معظم العبارات الكمبيوتر ان هو يعمل او يفعل شيء ما. A semicolon signal the end of statements. عبارة او الفصل المقطع دي بتشير الى نهاية العبارة بتاعتنا أو نهاية الجملة بتاعتنا. If you leave out the semicolon، إذا أنت ما عملتش السيميكولون، the compiler will often signal an error. في الغالب الكومبايلر هيديك وجود خطأ. The last statement in the function body is return 0. العبارة الأخيرة في جسم الوظيفة هي return 0. This tell mean to return to the value 0 to the operating system or compiler. دي بتخبر الدالة الأساسية أن هو يرجع إلى القيمة 0 في لنظام التشغيل أو للكمبايلر اللي احنا نشتغل عليه. ندخل بعد كده في الوايت سبيس.
اللي هي المسافات البيضاء. The compiler ignores white space almost completely. بيتجاهل المترجم المسافات البيضاء تماما تقريبا. White space is defined as white space اللي هي تعرفها إنها spaces مسافات carriage return إرجاع السطر line feeds تغذية السطر tabs جداول vertical tab جداول رأسية علامات تبويب وعلامات تبويب رأسية and form feeds وشكل نماذج. These characters are invisible to the compiler. الحاجات ديت أو الأحرف ديت بتبقى غير مرئية للمترجم ما بيقدرش يشوفها. You can put several statements on one line. تقدر هنا هو يمكن وضع عدة عبارات في سطر واحد separated by any number of space or tabs, or you can run a statement over 2 or more lines. It is all the same to the compiler. يعني بمعنى صح لو انت وضعت عدة عبارات في سطر واحد مفصولة بأي عدد من المسافات أو علامات الجدولة أو إذا عملت عبارة في سطرين أو أكتر كل ده هو بيبقى شكل واحد بالنسبة للكومبايلر. زي مثلا الجزء اللي احنا شايفينه ده تمام. هنا احنا جينا قطعنا الجمل الأولانية إلى جزئين تمام، وبالتالي هنا هو الكومبايلر كلها بيشوفها كأنها جملة واحدة. سواء بقى هنا هو عملناها مسافات أو كانت، فبالتالي ان الكومبايلر هنا هو عندنا بيهمل المسافات البيضاء. طيب out using cout. الإخراج بقى اللي بيطلع لنا باستخدام الأمر cout. The statement جملة أو البيان cout every age has language of its own /n causes the phrase in quotation mark to be displayed on the screen. سي اوت ديت اللي هي عبارة سي اوت ديت والجملة بتاعتنا دي بتؤدي إلى عرض العبارة اللي موجودة قدامنا ديت على الشاشة. العبارة اللي موجودة قدامنا بين القوسين ديت على الشاشة زي ما احنا شايفين اهوت. ادي الفاريبل الموجود عندنا تمام. بيبتدي من خلال اللي هي every age has a language of its own تمام، ثم في الاوبريتور سي اوت بياخد ده كله ويجي مطلعه على الشاشة. steering constant. steering اللي هي الجملة اللي موجودة عندنا تمام. steering constant اللي احنا تشبيه اللي هي ثوابت السلسلة. The phrase that is quotation mark in quotation mark العبارة الموجودة ما بين علامتين quotation mark اللي هما علامتين الاقتباس اللي هي every age has a language of its own \n is steering constant. ديت هي عبارة عن ثابت سلسلة. A constant unlike a variable. الثابت بعكس المتغير cannot be given a new value as the program runs.
ما تقدرش ان انت تديله اي قيمة جديدة اثناء تشغيل البرنامج. its value is set when the program is written. القيمة بتاعته بيحتفظ بيها أو بيتم تعيين القيمة بتاعته عند كتابة البرنامج and it retains this value throughout the program's existence. وبيتم محتفظ بهذه القيمة طول فترة وجود البرنامج. الحرف اللي هو \n character دوت at the end of string constant is an space sequence. ده بيبقى عبارة عن escape sequence. ده معناها ان هو بتسلسل الحروف. it causes the next text output to be displayed on new line. ده بيؤدي الى ان انت تتعرض او يخرج النص الى سطر جديد بحيث ان انت تقدر تكتب سطر جديد. بعد كده بنيجي على الدايركتيف. الدايركتيف اللي هم كانوا أول سطرين موجودين عندنا في البرنامج. الدايركتيف اللي هي عبارة عن توجيهات. The two lines that begin the first program are directive. الخطين اللي موجودين في أول البرنامج بنقول عليهم الدايركتيف اللي هي #include isotherm و using namespace std. دول اللي هم بنسميهم الدايركتيف. The first is the preprocessor directive. الأولاني هو توجيه المعالج and second is using directive والتاني هو توجيه using استخدام للتوجيه أو التوجيه بتاع اليوزنج. هنبتدي نمسك واحد واحد. عندنا اللي هو البري بروسيسور دايركتيف. البري بروسيسور دايركتيف اللي هي توجيهات المعالج. the first line of the first program اللي هو كان عبارة عن سطر أولاني من البرنامج بتاعنا اللي احنا عاملينه اللي هو first اللي هو كان #include isotherm. it is not a program. ده مش statements. ده مش ما يعتبرش بيان برنامج because it is part of function body لأنه ده ليس جزء من function body. تمام كده and doesn't end with a semicolon. في نفس الوقت ما بينتهيش بفاصلة منقوطة as the program statement must. زي ما اللي هي عبارات أو جمل البرنامج المفروض إنها تنتهي. instead it started with number of sign hash. بدلا من ذلك هو ابتدأ بعملية الترقيم اللي هي الهاش أو الشفرة. it is called a process directive. ده بنطلق عليها توجيه المعالج. later that program statements are instruction to the computer to do something. تمام. نذكر ان عبارات البرنامج هي عمليات او تعليمات للكمبيوتر للقيام بشيء such as adding two numbers زي مثلا ان احنا عايزين نجمع عددين or printing attendant او عايزين نطبع جملة. تمام. a processor directive on the other hand التوجيه المعالج فإذا توجيه المعالج on the other hand is the instruction to the compiler. أما توجيه المعالج بقى من ناحية تانية يعتبر هو تعليمات بالنسبة للمجمع أو للكمبايلر. A part of the compiler called the preprocessor deals with this directive before it begins the real complication processes. معناها ان بيتعامل جزء من المترجم اللي هو بيسمى المعالج
بري بروسيسور مع هذه التوجيهات قبل ما يبتدي عملية الكومبايلر الأساسية اللي موجودة عندنا. The pre-processor directive includes hash include التوجيه بتاع البروسيسور اللي هو hash include tells the compiler to insert another file into your source file. دي بتقول للكومبايلر ادخل تمام ملف آخر أو اضرب ملف آخر في ملفات المصدر تمام. In effect the hash include effective is replaced by the contents of the file indicated. دي معناها ان ده معناها ان هوت in effect في الحقيقة طبعا او في الواقع the hash include directive is replaced ان hash include ديت توجيه الهاش include بيتم استبداله by the content of the file indicated. بيتم استبداله من محتويات الملف اللي هو المشار إليه. Using an hash include directive to insert another file into your source file. وعملية ان استعمال ان الهاش include directive ديت عشان يبتدي يدرج ملف تاني في السورس فايل بتاعك is similar to pasting a block of text into a document with your word processor. دي بالظبط كده اهوت بتبقى شبيهة بإدراج ملف آخر في ملفات المصدر تمام كده اهوت زي كأنك بالظبط كده بتدرج ملف آخر من الملفات في ملف معالج الكلمات أو في ملف بتاع التكست. Include is only one of many preprocessor directives. الهاش include دوت بيعتبر واحد من العديد من التوجيهات اللي هي بتاعت المعالج. All of which can be identified by the initial hash sign اللي هي أساسا بيمكن تحديدها بواسطة إشارة الهاش. The type file usually included by hash include is called header file. عندنا بقى نوع الملف اللي هو بيبقى موجود جوه الهاش include بقول عليه الهيدر فايل او بعض الاحيان بنقول عليه included file. الهيدر فايل او الانكلودد فايل عندنا اللي هو هنا in the first example the processor directive include tells the compiler to add source file as a stream to the first CPP source file before compiling. هنا عندنا في الاكزامبل بتاعنا البروسيسور تمام دايركتيف بيحتوي على بيخبر الكومبايلر ان هو يضيف السورس فايل اللي هو ايزوتريم للسورس بتاع الملف بتاعنا تمام كده قبل ما يعمل عمليه الكومبايلنج. الايزوتريم بقى دهيت هي الاكزامبل بتاع الهيد فايل تمام. sometimes اللي احنا احيانا بنقول عليه qualifier. it concrete with the basic input output operation دي بتبقى مبنيه اساسا او اساس عمليه input output operation اللي هي بتاعت الايزوتريم and contains declarations that are needed by the output undefined and the output operation وبتحتوي على كل المعلومات اللي احنا عايزينها علشان نقدر ننفذ الامر اللي هو السي اوت. without this declaration هي طبعا declaration the compiler would not recognize C out. طبعا مش هيقدر ان هو يقدر يفهم السي اوت and will think الاوبريتور is being used incorrectly وهيبتدي يفهم ان الاوبريتور دوت غير صحيح.
بعد كده عندنا ال using directive. ال ECC program can be divided into different namespace. عندنا C program ممكن إن هو يتقسم إلى عدة أجزاء مسماه. النيم سبيس ديت هي عبارة عن جزء من name space part of program in which certain names are recognized. النيم سبيس ديت بيبقى جزء من البرنامج اللي هو أساسي في البرنامج outside of namespace they are unknown، واللي خارجه ما بيقدرش هو يعرف البرنامج. The directive using namespace std says that all program statement that follows within the std. التوجيه اللي هو بنستعمل فيه std بيقول لكل جمل البرنامج انها بتبقى داخل منطقة ال std اللي هو namespace بتاعنا. Various program components such as cout are declared within this namespace. بتبقى عندنا أوامر زي مثلا cout ديت المفروض إنها تبقى موجودة جوه namespace. If we didn't use using directive، إذا ما استعملناش اللي هو using directive ديت we would need to add، هنضطر نضيف ال std ديت في كل جملة موجودة عندنا بالشكل ده هو. وبالتالي عشان ابتدي to avoid adding std dozens of time، عشان ده ابتدي اتجنب عملية ان انا اضيف ال std ديت عشرات من المرات، يبقى انا بستعمل ال using directive instead بدل عندنا بعد كده هو بقى الكوماندز. commands are an important part of any program. الكوماندز ديت بتبقى حاجة أساسية، جزء أساسي من البرنامج. they help person writing a program، دي بتساعد الشخص اللي بيكتب برنامج and anyone else who must read the source file، وأي واحد تاني بيقرأ البرنامج understand what's going on، بيبتدي يفهم رايح البرنامج رايح فين. the compiler ignores الكوماند، طبعا الكومبايلر بيهمل الكوماندز ديت so they don't add the file type or execution time of the executable program، وبالتالي هو ما بيضيفش ان هو ملف حجم الملف ولا حتى بيبتدي يدي وقت في تنفيذ هذا الكوماند. عندنا في الكوماند syntax اللي هي الشكل المباشر عندنا. let us rewrite first program، هنبتدي نكتب البرنامج تاني بشكل الكوماندز ديت، فبتلاقي هنا اهوت 2 سلاشز كده اهوت بالشكل دوت، وبنبتدي نكتب الكوماندز بتاعتنا اللي موجودة اللي هي زي ما موجودة. طبعا لما بنكتبها في البرنامج ده commands start with double slash symbol تمام and determined and end line، وبتحط في آخر السطر. This is one of the exception to rule that the compiler ignores in white space، وده على فكرة بتبقى برضه حاجة من إن إحنا بنقوله إن إيه الكومبايلر بيعمل الوايت سبيس. A comment can برضه التعليقات can start at the beginning of the line، تبتدي ممكن أحطها في بداية السطر or on the same line following the program statement، أو ممكن أحطها في نفس السطر بعد الجمل بتاعة البرنامج. Both possibilities are shown in command example، وده باينة في الإكزامبل اللي موجود عندنا الاثنين دول. امتى بنستعمل كومنت؟ comments are almost always a good thing. استعمال الكوماندز دايما بيبقى شيء ممتاز. most program don't use enough of them، معظم المبرمجين ما بيستخدموش بكثرة. if you are tempted to leave out commands remember that not everyone is as smart as you. تذكر طبعا ان انت لما ما بتكتبش الكوماند بتاعك ان في ناس كتير قوي هيبتدوا يقروا البرامج ديت مش اقوياء فيه، ولذلك they may need، وبالتالي عايزين ان هم more explanation، عايزين شرح that you do about your program is doing، عايزين شرح للبرنامج بتاعك هو اتعمل ايه. also you may not be as smart next month، وبالتالي برضو انت نفس الحكاية بعد شهر من كتابة البرنامج when you forget هتبتدي تنسى المفاتيح بتاعت البرنامج
deal with the problem of position as you are today اللي انت زي اللي انت عملته النهارده. Use commands to explain the person looking at the listening what you are trying to do. طبعا مجموعة commands ديت بتبين لك انت كنت بتحاول تعمل ايه. Details are in the program statement themselves وفي نفس الوقت بتبين لك كمان الديتيلز بتاعت خطوات البرمجة بتاعتك أو جمل. So the command should constructed on the big pictures وبالتالي ديت بتبقى عبارة عن صورة واضحة وتوضح الأسباب اللي أنت بتستعمل فيها البرنامج بتاعك. في نوع تاني من الكوماندز اللي هو الالترناتيف كوماندز دوت اللي هو بيبتدي بيبقى عبارة عن سلاش وستار ويتحط الجملة اللي انت عايز تعمل عليه كوماند بتتحط ما بين التو ستارز. This type of commands only commands originally تمام being with slash and star character where and end with star and slash not with the end of the line. ديت مش لازم تكون في نهاية السطر ممكن تكون في نهاية الكوماند. These symbols are harder to type والنوع دوت بيبقى صعب شوية since is lowest while lower case while star is upper case. طبعا لأن هنا ايه لأن طبعا السلاش ديت بتبقى في lower case في الحروف small والستار بتبقى في الأبر كيس في حروف الكلمة and they take up more space on the line وبتاخد حجم كبير من السطر. So this style is not generally used وعشان كده ما بيستعملش عادة في C++. However وبالتالي it has advantage in special situations وبرغم كده بتبقى أحيانا برضو ليها ميزة في بعض الحالات الخاصة. You can write multi-line commands with only two command symbols. يعني ممكن ان انت تكتب عدة تعليقات في سطرين تمام كده زي المثال اللي موجود قدامنا ده. ممكن تكتب عدة تعليقات تمام with only two command symbols باثنين command symbols بس تمام زي المثال. This is a good approach for making a command out of large text. طبعا ده بتبقى محاولة كويسة لما يكون عندك command كبير جدا تمام since it saves in inserting the two slash symbols on every line. طبعا ده بتوفرك ان انت بدل ما كنت بتستعمل two سلاش في طريقة تانية في كل سطر. You can also insert أيضا ممكن تدخل الجزء اللي هو بتاع عندنا كومنت بالشكل دوت كومنت anywhere within the text of the program ممكن تحطه في أي مكان في البروجرام تمام زي المثال اللي موجود قدامنا دوت. If you attempt to use إذا هنا حاولت إن أنت تستعمل backslash style comment in this case the closing brackets would not be visible. هيبقى طبعا عندنا ال curly brackets ديت أو closing brackets ديت مش هتتشاف بالنسبة للكومبايلر. since وعلى ذلك يبقى هنا هو إن الستايل ديت command runs to end at the line and the code would not compile correctly وبالتالي يبقى عندنا من الأفضل إن احنا نستعمل